وسهلا متتبعي متتبعات قناة Confort Élégance فيما كنتو. نهار جديد ونهار انيق بحال كاع النهارات من متجركم المفضل. ما شاء الله لقينا واحد الاقبال زوين على التنسيقات ديالنا اللي درنا لكم. يعني اغلبية الزبونات ديالنا ما بقاوش كيقولوا لنا هادي هادي هادي، ولاو كيقولوا لنا الفيسا صافي، عطيني ديك الشوميز مع داك البونطالون، ديك الصايه مع داك ال pull. يعني لقينا اقبال زوين على التنسيقات، يعني هكا كتشجعونا اكثر اننا نخدموا المخ والمخيخ ونحاولوا نقادوا لكم تنسيقات اكثر. اليوم ما شاء الله دخلتنا سلعه جديده، قلت علاش لا ما نصوروش لكم عاوتاني تنسيقات جدادين بالحويجات جداد اللي دخلوا اليوم للمتجر. شوفوا لي البنات la chemise الاكثر طلب، ها هي عاودنا وفرناها لكم وفي تلوينه جديده، ياك يا البنات؟ نفس la chemise غير هاد المرة مع اللوينات مختلفين. جبنا لكم فيها هاد المرة 3 couleurs، المرة اللي فاتت كان غير لون واحد، هاد المرة وفرنا لكم فيها ثلاثة ديال اللوينات. كاين هادي اللي كتجي بال rose بارد، كاين عاوتاني بال vert foncé royal، وكاين بال rose fuchsia. شفتوا؟ وبالنسبة للثمن دائما مع نفس الثمن 170 درهم. la qualité top البنات، design رائع. وشوفوا ليا ما شاء الله كيفاش جا في اللبسه مع هاد les pantalons ف la couleur، هذا درناه ف la couleur fuchsia. شوفوا ليا les détails ديال البونطالون كيجي simple، ياك؟ وبالنسبة للوينات هاد design pantalon شنو فيه؟ ماشي مشكل، قلنا غير اللون اللي فيه. عندك الباج، عندك الزيتي وال noir وال bleu. c'est bon البنات، يعني تا هو ما شاء الله فيه تلوينه كبيرة وفي ثمن زوين كيبقى 99 درهم. وشوفوا ليا في الرجيله درنا مع هاد الصندال، هادي واعرة بزاف البنات، هادي كتحمق، هادي حتى هي راه متوفرة عندنا في اللوينات. شوفوا ليا البنات عندنا فيها بال doré، عندنا فيها بال argenté، وعندنا فيها ب la couleur noire، وفيها ثمن زوين غير 230 درهم. ودائما مع التنسيقات الانيقه، شوفوا لي ثاني هاد التنسيق. هاد المرة درنا لكم هاد الشوميز هادي اللي كتجي هكا ب mélange رائع ديال les couleurs مع pantalon jean ومع sandales compensées. هادو د الدوم، انا كنقول د الخيش، البنات كيصحوا ليا كيقولوا لي هادو راه د الدوم، ما عرفتش. المهم بحال بحال بالنسبة ليا. المهم ال design كيجي هاد ال style الرائع هكا compensé. هادو من les modèles اللي دابا la tendance، وعندنا فيهم تشكيله كبيرة ومتنوعة وخفافين في اللبسه البنات، ما كيجيوش ثقالين. déjà هادو importés ديال برا. وبالنسبة la chemise ديالنا متوفرة في هاد la couleur فقط، ماشي في هاد la couleur، في هاد ال mélange de couleurs. راه هاد اللون ما شاء الله قاضي الغرض. شوفوا حنايا هنايا اختارينا نخرجوا la couleur bleu ciel باش نديروه في الفولاغ ونديروه في البونطالون، يعني درنا jean ال bleu ودرنا foulard bleu. ممكن انكم يعني تلعبوا بها كيف ما بغيتو. هاد la chemise هادي الصراحة يعني تقدروا ديروا بونطالون في la couleur blanche وديك الساعة ديروا الزيف وال sandales même couleur. تقدروا انكم ديروا البونطالون في le vert، في l'orange، في le mauve، كاين large choix. تقدروا ديروا هذا bleu foncé، ياك؟ يعني كاين بزاف ديال اللوينات اللي ممكن انكم ديروها في البونطالون، وان شاء الله تجيكم لبسه نقية وراقيه وانيقه. la chemise الثمن ديالها شحال؟ 170 درهم. هادو البنات راه هما اللي خارجين دابا في la tendance. la qualité ديال الثوب زوينة بزاف. شوفوا ليا كيفاش كتجي هكا، design رائع ما شاء الله. وبالنسبة للبونطالون شحال الثمن؟ 150 درهم. هذا style pantalon samouraï. هذا البنات les samouraï ما شاء الله، les jeans الاسماء ما شاء الله السميات كثيره. كيجي فيها البنات هكا الجيب. والصوندال ديالنا الثمن ديالها؟ الثمن ديال 250. 250 درهم. اللوينات اللي متوفرين البنات في هذا الصوندال. وبالنسبة للثمن البنات 240 درهم. عندنا فيها هذا ال style اللي كيجي هكا plastifié بال noir، كاين كذلك plastifié هكا بال doré، دائما مع هاد السمال هادي د الخيش د الدوم. وعندنا فيها هاد le style اللي كيجي transparent او كيجي بال noir. شو هاد noir شو transparent. وكاين هاد le style هذا كتجي noir كاملة même في la semelle، ولا هاد اللون هذا كامل même في la semelle. هاد design 250، هذا 250 وهذا 240 درهم. استمرينا البنات مع التنسيقات ديالنا اللي كنحاولوا ان كل تنسيق او لبسه تجيكم مختلفة على اللبسه اللي قبل منها. هنا دائما مع نفس ال style ديال les chemises اللي دابا la tendance، ولكن في design مختلف. هذه كتجي هكا ب deux couleurs، بحال دابا عندنا هنا الزواقه فيها ال blanc وال bleu. او فيها ال blanc وال fuchsia، ياك؟ فيها deux mélanges de couleurs، ال blanc بال bleu او ال blanc بال fuchsia. وهنا في اللبسه ديالنا دخلنا هاد المرة هاد les pantalons اللي دابا la tendance، هادو اللي كيدخلوا ديال تركيا. هي دوزي اختي، ماشي مشكل، هي دوزي. وهنا البنات في اللبسه ديالنا دخلنا هاد les pantalons اللي كيدخلوا ديال تركيا، وهاد المرة درناها مع un demi-talon هذا اللي في ال bleu jean، اللي دابا la tendance، اللي كيجيو pointus بهاد البزيم، هاد ال style هكا رائع بزاف. اللبسه جات انيقه، والفولاغ درنا la couleur bleue، يعني حاولنا نلعبوا على اللوينات اللي في اللبسه، deux couleurs بين يعني ال chemise، ال pantalon، ال foulard وال chaussures، درنا هاد la couleur، déjà جا رائع وانيق. كنتمنى اكيد تعجبكم اللبسه ديالنا والتنسيق اللي اختارينا لكم، واكيد ممكن اننا نبدلوا التنسيق كيف ما بغينا، كيبقى لكم الاختيار انكم ديروا جين مثلا غتجي لبسه زوينه، تقدروا ديروا بونطالون في la couleur bleu roi غتجي لبسه زوينه، حتى في الفولاغ ممكن نديروا ال blanc او نديروهم بجوج، وفي الرجيله ممكن نديروا كذلك basket. حنا صراحة كنا حايرين واش نديروا لكم هكا demi-talon او نديروا basket، حيت كاين vraiment بزاف ديال les baskets. حنا اليوم عندنا النظافه، عندنا المسيح، كاين بزاف ديال les baskets اللي ممكن يجيو مع هاد اللبسه، بحال هادي نيت، هادي حتى هي غتجيكم زوينة مع اللبسه. بالنسبة للاثمنه، هاد البونطالون هذا 250 درهم، متوفر في la couleur blanche، وعندنا فيه كذلك la couleur grise، la couleur beige و la couleur noire. هذا فيه les tailles البنات من ال un حتى لل sept، من ال un حتى لل sept، يلبس من 36 حتى 54، حتى ل 54، من 36 حتى 54. والثمن 200، 250 درهم، 250، والثمن 250 درهم. وبالنسبة la chemise؟ 170 درهم. 170 درهم، متوفرة في les tailles من السمول حتى ال XL. وهاد les talons دايرين 250 درهم، عندنا فيهم من غير هاد اللون. استمرينا البنات ومع الموديلات الانيقه. شوفوا لي هاد الغوب كيفاش كتجي رائعة في اللبسه، modèle top انيق بزاف. la coupe كتجي هكا كلوش ب les plis باش كتعطينا هكا العرض اكثر، جات روعه. وهنا كتنسيق درناها مع فولاغ في la couleur mauve. déjà عندنا الموف في الكسوه، وكاين بزاف التلوينات، يعني ممكن انكم تناسقوها مع اي لون من les couleurs اللي في الكسوه. وفي الرجيله درنا هاد الصوندال اللي في البرومو غير 150 درهم عوض 250 درهم. هنا عزلنا la couleur mauve في الرجل، وممكن اكيد اننا نعزلوا اي لون من اللوينات اللي عندنا في الكسوه. بالنسبة لهاد الكسوة متوفرة في هاد ال mélange اللي لابسه فاطمة الزهراء، متوفرة عندنا كذلك في هاد le mélange. هذه الثمن ديالها 280 درهم، فيها les tailles من ال M حتى ال XL. مستمرين معكم البنات ومع الجديد ديالنا. شوفوا لي ثاني هاد ال chemise top البنات، هذه شوميز طويله، شو كتجي هكا بالصدافي في la couleur blanche، كتجي بطريزات خفافين ب les couleurs. متوفر عندنا فيها هاد ال mélange د اللوينات اللي لابسه فاطمة الزهراء في الزواقه، وعندنا كذلك هادي، شو كاين فيها هاد، يعني على حساب هاد الوريدات هادو، هاد الزواقات فيها بهاد اللوان عاوتاني. هنا عندنا ال fuchsia وال bleu، وهنا عندنا ال vert، le jaune، هكا اللوينات. شو هذه البنات راه standard، كتلبس من ال M حتى ال XL. وهنا كتنسيق درنا معاها هاد الصوندال هادي دابا راه في la collection جديدة اللي يلاه دخلات، كتجي هكا بال perlage، top design رائع. استمرينا البنات ومع الاناقة والجمال ما شاء الله. شوفوا لي ثاني هاد التنسيق، شوفوا لي هاد l'arrivage الجديد اللي دخلنا لكم، ما شاء الله روعه، des capes top. شوفوا لي البنات les détails ديال ال design، كيجي ما شاء الله رائع في اللبسه، انيق. هذا de le lin البنات، الثمن ديالو 320 درهم. وهنا كتنسيق درنا معاه هاد la chemise، كتجي هكا بلوينات خفاف اللي كيجيو assortis مع ال cape ديالنا، ودرنا بونطالون في le beige، déjà عندنا البيج داخل في ال cape. ودرنا هاد الصوندال هادي، هادو الخيش، هاد la couleur ما شاء الله top، كيجي assorti مع كل شيء، و déjà design confortable ومريح وانيق. مرحبا بكم، كي جاتكم اللبسه ديالنا؟ كنتمنى اكيد يعجبوكم تنسيقاتنا، وباقي كاين ما شاء الله عندنا ما نجبدوا لكم من قاع الخابيه، غير خليكم معنا. شوفوا لي البنات، شوفوا لي ال cape في اللون الثاني حتى هو كيفاش جا في اللبسه. هنا عندنا ال beige بال fuchsia، جات اللبسه ما شاء الله كتحمق. اختارينا كتنساق نديرو معاه شوميز في ال fuchsia و pantalon في البيج، وهاد ال chaussures، هاد السبابات talon رائع اللي كيجي هكا style talon carré satin في la couleur fuchsia. جات لبيسه مواتيه، انا بعدا عجبتني، تنتوما اكيد غادي تعجبكم. المهم خليو لي ارائكم وخليو لي تنتوما اقتراحاتكم كيفاش تبغيو هاد اللبيسه كون كنتو نتوما اللي غادي تقادوها. شوفوا لي البنات التفاصيل ديال ال cape، شوفوا لي les détails. يعني ممكن كذلك نلعبوا بهاد les couleurs اللي عندنا هنايا كيف درنا في اللبسه اللي قبل، يعني اختارينا هذوك اللوينات الباردين اللي داخلين في ال cape نديروهم في الشوميز. لبسه top. والاثمنه، ال cape 320 درهم، دائما نفس الثمن. la chemise 100 120 درهم، ال pantalon de lin 150 درهم. 150 درهم، وعندنا فيه كذلك موديل ديال 120 درهم. وبالنسبة للصباط ديالنا هذا en promotion كيبقى 150 درهم عوض 280 درهم. مرحبا بكم وبصحتكم هاد الزاز. هذا البنات ثالث لون عندنا في الكيمونو، شوفوا لي ما شاء الله top. عندنا هنا ال noir ب le jaune، جا رائع بزاف. عندنا فيه mélange ديال اللوينات في هاد ال partie هادي، design خطير صراحه. هاد ال cape ما خلاش ليا العقل. وهنا كتنساق درنا لكم مع هاد اللبيسه البونطالون في ال noir وهاد الشوميز اللي كتجي هكا فيها mélange رائع ديال اللوينات، واللوينات جاو assortis مع ال cape ديالنا. كي جاتكم اللبسه ديالنا؟ vraiment top. انا غنقول في بلاصتكم واعره. ومع هاد الصوندال، شوفوا لي البنات هاد الصوندال راه دخلت، يلا دخلت في l'arrivage الاخر، كتجي هكا demi-talon في la couleur noire بهذاك البيج لون القنب. صافي سرعنا لكم اللبسه البنات بدون منازع. نعطيكم الاثمنه، عندنا la chemise، عندنا ال cape 320 درهم، هذاك déjà دوزناه. la chemise 100 درهم. البونطالون 100 درهم. الصندال 230. C'est bon، هاي عطيتكم الاثمنه. مرحبا بكم وبصحتكم هاد الزاز. وغندوز معكم مازال باقي عندنا تنسيقات style sport في des pulls، يلا دخلوا في la collection جديده. مهم الا كانت شي حاجة باقي ما صورناهاش لكم غنكملوها لكم ان شاء الله. خليكم معنا ما تمشيو فين. غنختموا اللبسات ديالنا البنات بهاد اللبسه الانيقه، هذا ال style عاوتاني بالجين، لبسه جات top. هنا اختارينا لكم في هاد les pulls اللي دخلوا جداد نديروا لكم la couleur اللي داخل فيه الموف تشوفوه ملبوس، ودرنا معاه ال cape في ال fuchsia، déjà ال modèle عندنا داخل فيه الفوشيا، وهنا مع الجين وهاد les chaussures اللي دابا la tendance. هذا البنات راه بقى عندنا فيه شي حاجة قليله دابا en promotion. بالنسبة للصباط فيه ثمن زوين، مرحبا بكم. والفولاغ درنا لكم هذا اللي فيه mélange بين ال fuchsia ال mauve وال mauve، ما شاء الله جات لبسه انيقه وراقيه وكامله، يعني فيها اثمنه مناسبه. عندنا ال cape شحال الثمن ديالو؟ cape 150 درهم. 150 درهم. ال pull؟ pull 100 درهم. وبالنسبة للجين 130 درهم. ديالي باقي ما سالاش، غنصور لكم تشوفوا les articles اللي دخلوا ديال les sandales و les mules في الرجل، تشوفوهم ان شاء الله ملبوسين. خليكم معايا، mais هذا غيكون اخر تنسيق عندنا في هذا la vidéo. خليكم معايا وندوزو للجزء الثاني من la vidéo. جديد البنات متوفر كذلك في les sandales. شوفوا لي هاد ال design ما شاء الله كيفاش كيجي في اللبسه رائع. هذا من les modèles اللي كنلقاو عليهم اقبال زوين بزاف. déjà سبق لنا جبناه لكم في l'arrivage الاول وكان تقاده، ودابا هو متوفر المرة الثانيه، وهاد المرة وفرناه لكم في transparent وكذلك في هاد ال plastifié transparent في la couleur noire. les pointures من 36 ل 41 والثمن 250 درهم. من مع الجديد البنات، وشوفوا لي هاد ال design، شوفوا لي هاد الموديل تا هو ما شاء الله كيفاش كيجي في اللبسه رائع وانيق. هذا متوفر في هاد la couleur noire اللي كتجي في هاد ال partie هنايا plastifiée، وعندنا كذلك في ال doré بنفس les détails. شو كاين في الدوم هي اللي كتجي مختلفه، كتجي في هاد ال partie حتى هي في الدوم، ولكن دائما مع نفس la semelle. هادو كلهم راه même marque. شو و les pointures من 36 ل 41، كلشي يلبس مع متجر الراحة والاناقه وباثمنه جد مناسبه، 240 درهم فقط. هذا الموديل الانيق خفيفة البنات، confortable في اللبسه، ومن les modèles اللي دابا la tendance هاد العام. توفر كذلك البنات في la collection جديدة هاد le modèle هذا. شوفوا لي هاد الصندال حتى هي ما شاء الله انيقه وراقيه في اللبسه، كتجي خفيفة البنات. وشوفوا لي la semelle من القدام كتجي مهزوزة وكتجي بالسميطه. هذا design déjà راه متوفر عندنا واحد الموديل كيشبه له في ال plat، انا غنوريه لكم. وهذا هكا demi-talon للناس اللي كيعشقوا les demi-talons، مرحبا بكم. وبالنسبة للثمن 230 ياك؟ 4600. و les pointures راه متوفرة من 36 ل 41. مستمرين معكم البنات ومع les designs top. وشوفوا لي هذا الموديل ما شاء الله كيفاش كيجي في اللبسه، رائع وانيق، top top البنات. صراحة ما خلاش ليا العقل هاد ال design هذا، واو، من احسن les modèles اللي دخلوا في les styles soirée. كتجي فيهم هاد la bande، عطاني فرده باش نوريهم ال style. غنجي نحيديها. شوفوا لي البنات، كتجي هاد la bande هادي شوف رطيطبه في اللبسه بحال style ديال الشبيكه بلا زستراس، وفيه هنا واحد la bande باش comme ça ما تدبرش لكم الرجل ديالكم، يعني la bande من جوج جوايه. وال talon كيجي هكا عريض، la semelle فيها top، design كله رائع، يعني كله على بعضه حلو. les pointures متوفرين من 36 ل 41، وبالنسبة للثمن 280 درهم فقط. تخيلوا معايا هاد القطعة الرائعة غير 280 درهم. فر دائما مع الجديد. شوفوا لي هاد ال design تاني top، هذا العاشقات ال compensé. هذا design pratique عملي وحتى في اللبسه ساهل. كتجي فيه هاد la bande هنايا شو، يعني كتلبسيه facilement. بلاصة السبعات كتجي هكا فيها فتيحه، صنداله انيقه وراقيه وفيها تلوينه زوينه. عندنا فيها la couleur noire، la couleur argentée، وكاين كذلك هاد le beige doré. les pointures من 36 ل 41. la semelle مريحه البنات، confortable، وفيها ثمن زوين 230 درهم فقط. ليا ثاني هاد الموديل، شوفوا لي هاد القطعة الرائعة كيفاش جات في اللبسه. هاد الموديل البنات راه جاي قريب لل design ديال ال H في ال style، ولكن هنا عندنا design عاوتاني شي حاجة top، كيجي هكا بال perlage باللوينات هكا différent، او هكا ب les couleurs ال beige مع البرونز. وعندنا كذلك هذا ال mélange هذا اللي كيجي داخل فيه ال noir، يعني متوفرة في 3 mélanges de couleurs وفيها ثمن زوين 200 درهم. déjà la qualité top البنات، هادو importés ديال برا ديال la marque ماركويس. شوفوا لي les détails ديال ال modèle، les détails ديال الخدمه، design اكثر من رائع وكيجي هكا plat و pratique. les pointures دائما من 36 ل 41. مرحبا بكم. مستمرين معكم البنات مع الجديد وندوزو مع les mules. شوفوا لي هاد les designs كيفاش كيجيو في اللبسه. هنا راه عندنا deux modèles différents. كاين هاد ال design هذا اللي في la couleur bordeaux، شوفوا هذا راه متوفر فيه من غير ال bordeaux la couleur grise، وكاين la couleur noire. ثلاثة الوان، ثلاثة ولا اربعة الوان البنات، انا نتاكد لكم. وبالنسبة لهاد ال design الثاني عندنا فيه كذلك هانتوما، هذا هو اللون الرابع اللي كنت كنقلب عليه. هذا البنات la couleur bronze. وكاين هاد le style هذا كيجي بهاد ال perlage هذا، فيه ال doré وفيه ال noir وكاين فيه البرونز. هذا فيه ثلاثة الوان. وال style déjà اللي لابسه لنا كوثر فيه هاد اللون وفيه هاد la couleur وفيه هاد اللون اللي شفتو ملبوس، عطيها ليا. شوفوا ليا ال style كيفاش كيجي رائع البنات. les pointures من 36 ل 41. وغيكون هذا اخر design غتشوفوا معايا في la vidéo ديالنا ديال اليوم، اللي كنتمنى اكيد يكون عجبكم. ما شاء الله تشكيله كبيره، موديلات متنوعين، وماشي غير هادشي البنات اللي كاين، اكيد كاينه تشكيله كبيرة ومتنوعة في les modèles ديال الاحذية وفي الجديد في متجركم. مرحبا بكم.